شوفوا تبارك الله الباب التركي، ها انتم. كنتي واقف حدا الباب؟ كنتي واقف حدا الباب؟ حنا راه كاين زعما في الكوزينة. ما تسنيتيش كاع. لا لا، كنت واقف في الكوزينة عادي كنجري. بصح لا باينة ديك، غير صونيت وانت تحلي. على القرص. ايوا تبارك الله، بعدا الباب واعر ما شاء الله. حسنت سدو عاوتاني زيتي نشوف. شوفوا تبارك الله الباب صراحة، وحتى الحلال ديالو اللي راه حتى ما كيديرش واحد الصوت. لا لا، الصداع ولا. لا لا، كيتسد صامت. حتى السده ديالو عاود سدو زيتو، سمح لي. Voilà، ما كاينش داك الصداع ولا مثلا تزداح ولا شي حاجة. لا. صراحة. كتحلو كيبقى واقف في بلاصتو. Voilà. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليكم؟ مزيان بخير. كلشي بخير؟ تفضلي، مرحبا بك. اشنو غادي نشاركوا ان شاء الله مع الناس في هذا بزاف الفيديو؟ ديال الاصلاحات، نبداو من باب تركي والجلية ياك. عاوتاني. اما القص ديالنا وداك الشيء راه داز، راه صورناه déjà. والله الا صورنا نعاودو نصورو. نعاودو نصورو. دابا المتابعين جداد يشوفوا ان شاء الله أي، شوفوا. الخدمة ديالك ان شاء الله. يلا ندير لهم واحد. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جيناكم ان شاء الله برطمه جديدة، اقامه جديدة، هذه اقامه إقامة الأمين، الأمين. العيايده. وجينا ان شاء الله باش نشاركوا مع الناس الباب التركي اللي ركبوا هاد السيد هذا مول الدار، الصديق ديالك بطبيعة الحال اخويا الزيتوني، انت اللي تكلفتي ليه ياك؟ أييه، هو الصديق جيتي ديالي. عندنا تعاملنا معاك خايب؟ لا لا، تعاملت مزيان. لا لا، ما تعاملتش خايب. الله يهديك. الصديق لا. ديالي قلت له راه كاينين الناس ركبوا لي الباب، جاو ركبوا لي الباب في الوقت اللي داروا معاه، الباب زوين. شنو رد الفعل ديالو من بعد ما ركبنا الباب؟ لا، عجبو كاع، عجبو. ايوا صافي، هادشي اللي بغينا صراحة. المهم غادي نشاركوا مع الناس ان شاء الله الباب، ونشاركوا معكم ان شاء الله الاصلاحات اللي دارها السيد هذا، حيت déjà شاركنا مع الناس الاصلاحات في هاد l'appartement بعد هادي. ديك الساعة كان باقي يعني ما كانش غادي نحط الباب. لهم ان شاء الله الفيديو، الرابط ديال الفيديو في صندوق الوصف باش يرجعوا ان شاء الله يشوفوا هاد l'appartement اللي كنت باقي يلاه كيصيفط. يلاه كيصيفط. هادي صافي، باقي ما كانش ونشاركوا ان شاء الله مع. السلام عليكم خويا. السلام ورحمة الله. سلاجي خونا. كي داير شي بخير؟ لاباس عليك؟ هانية؟ كلشي بخير؟ بارك الله فيك. الحمد لله. ان شاء الله غادي تشارك معنا ان شاء ان الله. شاء الله، مرحبا. عطينا ليش حنا انا دائما تنشارك مع الناس الاصلاحات وكنشارك معاهم الديور والافكار، بغيتك انت تعطينا شي افكار، شي حاجة، شي معلومات اللي حتى شي واحد مثلا ما عطاوش لينا في الزليج. بالنسبة للجليج ولا وداك الشيء. شي حاجة باش ما يوقعوش في شي مشكلة ولا. اي، بالنسبة للجليج من ناحية سميتو باللي بغى يخدم جليج الحيط، بالنسبة يخدم جليج بلا colle بلا والو بالنسبة للحيط، فهمتيني؟ الا بغى شي حاجة qualité، شي حاجة مزيانه وصحيحه بلا colle بلا والو، يخدمها بال ciment. بالنسبة للجليج ديال الارض كنخدموه بال colle. وعلاش الارض بال colle وفي الحيط لا؟ الارض ماشي بحال الحيط. الحيط بالنسبة للحيط السخونيه مع بحال الحمام، بحال كيحاول يتنفاخ، كيحاول سميتو، كيحاول سميتو. بالنسبة للارض لا، هذه هي ودابا اللي لاحظت في هاد l'appartement هادي، هاد السيد هذا حيت بدل الارضية. انا غادي ندور الكاميرا باش الناس دابا السيد ها انت بدل الارضية. حيت كان عنده الزليج وبدل الزليج ديال الارضية، وشفت البرودة طالعه ليه في الحيط. بالنسبة حنا كنرشوا الفورما، ملي كنرشوا الفورما كطلع ديك البرودة مع الحيط. Donc الناس ملي يشوفوا هاد القضية هادي ما يتخلعوش، ما يتخلعوا من حتى ما شي حاجة، يقولوش راه رطوبة ولا لا لا، وقع لا. ليا شي fuite ولا وقع ليا مشكل لا، ولا بالنسبة لسميتو ولا هذيك نتوما مثلا ما خدمتوش مزيان ولا لا، في اي مكان اي حاجة. اي حاجة، اي بلاصة كطلع البرودة بحال هكا. ضروري. ضروري ديما. Voilà. عند حتى اي بات واحد ليا. خدمة عنده كطلع أنت عنده البرودة. البرودة، ولكن مع المدة كتبدا تنشف كتهبط راسها. واحسن حاجة دارها هذا السيد هذا انه ما صبغش. حيت دابا هاد الجسم البرودة يعني ما تحاولش تصبغ. ما تصبغش ديك الساعات، voilà. يعني حتى هو راه صراحة ما زربش بالصباغه، خلى يعني عطى الوقت باش تطلع البرودة تطلع كاملة. البرودة عاد ملي تنشف هذيك الساعة عاد يصبغ الا بغى يصبغ. شحال ديال تقريبا المدة ولا على حساب الجو؟ على حساب الجو، الا كان الحال بارد المدة ديال شهر، شهر ونص. كان الحال سخون راه 20 يوم، 15 يوم. كافيه باش كافيه باش ينشف داك الشيء. وباش تعرفوا نتوما راه صافي تحيدات البرودة باش كتجربوا. كتبقى تبان لك هاد الرطوبة كتبدا تفرتت. بالنسبة لسميتو كتبدا تفرتت هاد سميتو كتبدا صراحة تخرج عندي البيوضيه. هذا المشكل هذا في الدار. كتبدا تخرج عرفتي زيتوني داك الدوش عندي عرفتي حاجة. عرفتو هذاك سميتو جيت راه عاودو كامل. كتبدا تخرج البرودة الرطوبيه، كتبدا هاد الرطوبيه هادي كتبدا تخرج مع الحيط، صافي كتبدا تعرف راه بدا كينشف. وكتبدا تبان لك الغموله. Voilà. بحال دابا هذيك الجهة اللي ملي راه بدات كتكحل. هذيك دابا هذيك صافي راه هبطات، بقى فيها واحد شوية من التحت، راه هو اللي بقى. الا صبرتي دابا داك l'enduit يبقى يبقى Donc النصيحة ديالنا الناس اللي مثلا عاودوا الارضية ديال الدار ديالهم بالزليج، يتسناو واحد المده، ياك؟ تسناو واحد المدة ديال شهر، شهر ونص، الا كان الحال بارد عادي صبغوا. كان الحال سخون بحال الصيف وداك الشيء، 15 يوم، 20 يوم. حيت لا صبغ الا صبغ كلشي داك الشيء غيتقشر بحال ما دار والو. شتي هذا donc هادشي هذا اللي هو كاين. سميتو الخطا اللي ما بغيتكمش تطيحوا فيه. إيه. هادشي علاش قلت نسولك انت المعلم ديال مرحبا، الزليج، مرحبا. عطيني هاد المعلومة هذه. حتى هي عاوتاني كتكون في المشكل في الكاز، عاوتاني الكاز راه كيطلق حتى هو من فوق ديك البرودة ديالو. حتى هو حتى الكبس راه الباص كيطلق. كما قلتي. غير هو ديال الكبس ما كتهبطش بزاف، يعني تكون حتى في الكبس. هاد القضية ديال غير ما كتكونش في الضوء حتى هي شوية حتى في الكبس. الكبس الا بغى يصبغوا الانسان داكشي خصو حتى هو تينشاب المدة Voilà. ديال Donc شهر. ما ما يزربوش يزربش الناس. الانسان. صافي. ديما الحاجة يخليها تنشف على خاطرها، حيت الا صبغ وهو باقي ما نشفش، هادشي راه بحال ما دار حتى شي حاجه. بصح. هادشي اللي وشنو هما مثلا بعض الحوايج اللي انت تقول للناس يردوا البال منها من ناحية ال finition ديال الزليج يعني؟ من ناحية ال finition، من ناحية الخدمه. من ناحية الخدمة كنقول للناس الا بغى يخدم ولا شي حاجة يقشر الحيوط كاملين، تيلحق الياجور يعاود يدريسي من جديد. اللهم هكاك ولا يعاود يدريسي الحيوط من جديد على اساس باش يكون جليس صحيح. اما الا كان غادي غير piquer ليه ويلصق ليه جليس، راه بحال ما دار والو. Voilà. هذا هو الاختلاف اللي كيكون. كاين الانسان اللي كيكون دابا زربان وداكشي، كيقول لك انا مزروب، وفي الاخر كيولي داكشي طايح ولا سميتو، كيولي تيوقعوا مشاكل من بعد وكيعاود مشاكل كلشي. مع المعلم، كيقول لي ما صلحتيش ليا داكشي مزيان، ما درتيش ليا، ما فعلتيش ليا. كيولي في المشاكل. لما الانسان لقى داكشي راشي ما خدامش، يقشر كلشي، يعاود يدريس الحيوط من جديد، يورش الحيوط مزيان نهار اللي بغى يلصق الجليج ديالو، ويخدم خدمة زوينة وخدمه نقية، باش الانسان قال لك رحم الله من عمل عملا فاتقنه. ايوا ان شاء الله لا يحاشمنا. والله الا هادشي اللي كنبغي صراحه، يعني المعلم اللي كيخدم شي خدمة يتقنها هذه حنايا الخدمة ويخلي ديالنا مولين مع الدار الانسان كاع، يقول اي الله يرحم واحد هذه والدين هاد الخدمة المعلم عندنا. اللي صايب لي هاد الخدمة هادي. ياك اخويا الزيتوني، تدير في راسك هادشي ولا لا؟ شنو باش كتغش مثلا الا بغيتي تغش؟ لا ما كنغش. الصراحه. لا ما نغش، لا علاش؟ بصح في الديكور مثلا. لا في الديكور. كتشوف شي ديكور دغيا دغيا كيتصايب؟ لا، شي مراقعات ليك. لا ماشي سميتو، كنعطي les modèles البنادم اللي اختارها كنصاوب. هو اللي كيختار ماشي انت. كنختار وكيختار. ملي كتختار انت كتختار دوك الصغيورين الساهلين. اللي كيكونوا خفاف ساهلين. لا كنعطي البنادم عاوتاني الاراء ديالي. هذاك الشيء اللي كان كنضحكوا صراحة. باش يختار. كما قلت لك يعني انت كتحط وجهك في ديك الخدمة ديالك، يعني الواحد الا جا وعجبته الخدمة راه تيقول الله يرحم والدين فلان اللي صايب لي هذه الخدمة هذه. هذا الشيء اللي كاين. المهم هذا هو الموديل ديال الزليج. كنفضل انا نعطي البنادم كاع، عرفتي علاش؟ كنفضل نعطي البنادم يختار الديكور اللي بغاة هو، عرفتي علاش؟ راه كتحيل عليه. حيت ملي شي واحد كتقترح عليه شي موديل كيقول لك هذه القضية اللي قلتي كيمشي هو السهلة. لا انا كنفضل نعطي البنادم الموديلات اللي اختارها كنصاوبها. صح. عرفتي كاين اللي كيبغي simple داكشي. كيكون على حسب. ايوا هادشي اللي كاين. وتبارك الله عليكم. هذا هو الزليج، هذا هو القبص اللي دار الزيتوني في هذا l'appartement اللي شاركتها مع الناس. ودابا حيت جبنا لهم الباب التركي، صراحة السيد فرحان بعدا، عجبو الحال، الموديل اللي اختار زوين ما شاء الله. وركبوه هو قبل ما يصبغ. قبل ما يصبغ. علاش ركبوا قبل ما يصبغ؟ باش الا كان شي رجوع، شي الا كان هذا، باش ماشي عاد شي تاسي. لا تا زوين standard، يعني كيجيو على العبار اللي كاين فيه. Voilà هاد الباب داكشي هاد كاع الاقامات مثلا جوهره البحر كاملة ما لقيناش المشكل في العبار، وحتى هادو الاقامات ديال امين اللي في العيادة تا هما ما لقيناش المشكل في العبار. وهذا الشيء اللي كاين. المهم يلا تبارك الله عليكم، شكرا خويا. تخلي النمرة ديالك الا بغات شي حد. الناس راه كيسولوني على الزلايجي. مرحبا، خليها الناس هنايا باش. النمرة ديالي 06 67 94 16 22، عز الدين الزليجي. صافي تبارك الله عليكم. المهم اللي عيط عليك من عندي تعامل معاه وما يكون خير خير. وزيد تعاود النمرة ديالك ولا صافي نقول لهم نرجعوا للفيديوهات؟ الفيديو الاول موريتي في الكوزينة بلا ما ان شاء الله. دابا انا بات لي باقي السيد ما سالاش، قلت دغيا دغيا صافي. هو باقي ما سالاش الزليج انت اللي صايبتيه بطبيعة الحال. تبارك الله درتي كلشي بيض هنايا. هذا الطواليت والحمام حتى هو. زوين الحمام اللي دار السيد. داكشي لا ما صورتش، غادي نصورو. شتي لافابو؟ داك لافابو اللي كان دار داك النهار اللي الصراحة زوين ما شاء الله. شتي ديك la niche طويلة دارها. والجليسه مخيره. الدرجة كنديروها الانسان باش الا بغى يريح يرتاح مع راسو وداكشي، وكنديروها خاوية من التحت. d'accord. ماشي الا بنادم شحال كديروا في كنديروا تقريبا واحد 35 36 في العلو. وكنديروا فيها هكا كنديروا 30. 30. والعرض ديالها ديك العرض ديالها كتكون فيها 10 سنتيم. 10 ما يمشيش تكون قل. كنديروا فيها قل، كاين اللي كيبغي 6، كاين اللي كيبغي سميتو، كاين اللي كيبغي يدير فيها عاوتاني من هنا رخام مزيان، ومن الجناب ديالها جليج، وهنا كنديروا ليها الجليج من التحت. ماشي هكا الحبوب. حيت الدوش عاوتاني خص تكون. بالنسبة les niches ها هو باقي ما كملناش. شنو باقي فيه؟ باقي فيه هنا من التحت بلاصة النيو مزيان. هو مازال ما ساليتيش. باقي ما كملناش. يجيب لنا واحد السكة ديال les niveaux هذا نصايبوها مزيان. والزليج طلعتوه حتى للسقف. الزليج كيطلع حتى وهذا صراحة كنت شفتو قبل، هذا لابابو مزيان صراحة. بالنسبة لهنا كنديرو هنا كيكون هابط على ود الماء. دابا درتي واحد ال niveau واحد شوية، واحد 2 سنتيم تقريبا، واحد 3 سنتيم تقريبا على ود الماء باش ما يدخلش، باش ما يخرجش الماء. كاين اللي كيدير الميال، شنو اللي كتنصح به؟ واش الميال ولا تكون من الاحسن الا كان حمام كبير يدير ديما الجهة ديال الحمام تكون هابطة، ماشي الميال هابطة، ويدير les caniveaux. واللي كيديروا الميال، اللي كيدير الميال مزيان، ولكن ديما الماء الا كان كثير وداك الشيء ديما غيبدا يخرج لبرا. داكشي اللي كنقول لهم الناس اللي كيديروا الميال راه ماشي 100%، ماشي بحال البلاصة كتكون هابطة بواحد 3 سنتيم. وبالنسبة les caniveaux اللي كنديروا كتكون كنديروا على ود الريحة، باش ما يعطيوش الريحة في الحمام، ما يعطيوش شي حاجة. بصح كديروا شي حاجة qualité مزيانه. qualité مزيانه. هو كتكون فيه 35 ولا 40، شوف الانسان على حساب الحجم اللي بغا. كاين اللي طوال بزاف، كاين اللي طوال، كاين ديال 80، كاين ديال مترو، على حسب الانسان كل واحد شنو كيبغي. بارك الله فيك. زوينة الصراحة، بان ليا كتفيني مزيان. حنا الاتقان راه هو كلشي. والله يسخر. وبالنسبة للجليج اللي كيبغي يخدم الجليج ديال الحيط ديما يخدم بالقراصات. voilà، هو يخدم بالقراصه ديال ال minime. الاغلبية كاين اللي كيدير ديال نص minime كتهرس ليه هنا لداخل، ما حتى ال joint ما كيجيش باين مزيان. bravo، voilà، ما كاينش ال joint، ما كاينش ال joint. شتي بالنسبة لسميتو كاين شوية، ولكن المهم ماشي بحال الجليج العادي، حيت هذا compact باش كيبان داك زعما داك اللي في ال marbre اللي هادشي فهمتي. بارك الله عليك. بارك الله فيك، والله يسخر لك اخويا يا ربي، امين. بارك الله عليكم. المهم l'appartement ديال السيد الله يسخر ليه حتى هو. هذه الكوزينة اللي دار صراحة جات مزيانه، ان شاء الله يا ربي غير يسالي ان شاء الله نصوروا لكم ان شاء الله الاصلاحات كاملة تكون ناضيه الدار. ياك اخويا زيتوني عاوتاني عاوتاني تسالي ال finition عاوتاني المهلة الاشغال. دابا السيد على شوية بشوية غادي في الاصلاحات ديالو، ما بغاش يزرب باش انه ما يطيحش في شي خطا، باش ما يديرش شي حاجة ويعاودها، غادي بشوية بشوية. والله يسخر ليه. اللهم امين. يلا تبارك الله عليكم، شكرا، بارك الله فيك. سلام. عادي ياك. يلا السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش les likes، les likes. كتفرجي شوية في اليوتيوب شوية وكتفرج فيا بيني وبينك ماش عاد دابا يولي عاوتاني ندخل القناة ديالك وعاد نتفرج. دابا عاد غادي يدخل حيت صور معايا. حيت صورت معاك اختي، ما غيدخل حيت عاد دخل يشوف راسو، هو ضروري اكيد. والله يسخر لك يا ربي، امين لينا وللجميع ولك اختي تنتي. يلا بارك الله فيك، السلام عليكم.